يعني هذا المشروع لو نجح رح يغير المفاهيم كثير بالمنطقة. ان شاء الله. عجاج درويش؟ مين هو هذا عجاج درويش؟ الصورة بعرفها، بس مين عجاج درويش ما بعرف. بابا ما بيصير، نحن عازمين ناس كثير مهمين، لازم نجيبوا مطرب مثل العالم والناس. شو هذا عجاج درويش؟ مساء الخير يا جماعة. سنور. طولتوا عم نستناكم. تفضل عمي، تفضل اقعد بالصدر. قبل ما اقعد بالصدر، مين هذا الزفت عجاج درويش؟ أنا بس نحن غيرنا الطحل لأنه ما بتتناسب مع وضعي الفني يعني. يا كان يعني عجاج مناسبة. إذا بدكم بنغير عجاج. قلنا لكم معزومين وزراء على الحفلة، شو انتم ما بتفهموا؟ مين هذا عجاج بطيخ الدرويش لحتى يغني لوزراء؟ بدنا واحد معروف. المطرب المشهور بده قد نص حق المطعم. ولو كان المفروض حفل الافتتاح يطلع خرج. نحن فتحنا المطعم مشان نترزق، مو مشان ندفع مصاري على الفاضي. بابا نبيل بتروح لعند المطرب شو؟ بتتفق معي يجي يحيي الحفلة بكره هون حفل الافتتاح. حاضر بابا. مو على كيفكم، نحن هون اللي منقرر. نحن قلنا التلتين ونحن اللي منقرر هون. من وين لوين الكم التلتين؟ ها؟ شلون من وين لوين؟ لسه اليوم الصبح كنا عند المحامي ومضينا العقد. مع مين؟ مع وكيلك ريبال. كل شيء موقع عليه ريبال غير معترف فيه، وكالته لاغيتها. انت لغيتيها يا عفور، ما قلتي لي. صار لي 4 ايام. الوكالة يا مدام بتضلها سارية المفعول حتى يبلغ الوكيل انتهاء مفعول وكالته. تبلغ ريبال. امتى تبلغت؟ بصبعي ما تبلغت شيء. لك مو اجى البوسطجي واجيت انت تطجيت توقيعك عليها؟ ايه بس انت قلتي لي هي رسالة مضمونه. ايه مضمونه، كاتب العدل بعت لك اياها مضمونه. شو؟ انا ما راح اناقشك، اصلا انت النقاش معك عقيم، ويكون بعلمك ما راح بشتري منك المطعم لحتى تبوسي ايدي. ليش مين قال لك رح ابيعه؟ وانت يا سيد ريبال خلي المدام تجهز لك البقجه لانه جاي الشرطة تاخذك. شرطه؟ نبيل عمي طولوا بالكم، ما بصير هيك. انا ما عدت عمك، يا بتطلعي هلا يا ما بتبرع منك للمرة الثانية على التوالي. لا بابا ما في داعي تتبرى مني، ميسون انت طالق وبكره بتصلك ورقة طلاقك. قلبي وين قلبي؟ قط على قلبها. عفورة بتزعلي مني إذا قلت لي؟ لا ما بزعل. قول. هذا الفصل اللي عملتيه معي ما بيسوى، يعني ما معك حق، كثير ناقص. بعرف. ميسون وحاجبة حبيبتي تبكي لك والله بخوشتي لي قدني. اصلا لو صاير فيكي مثل ما صاير فيني ما كنتي حكيتي كل هالحكي. ليش شو صاير فيك يا حبيبتي؟ قولي لي. شهادتي وسحبوها مني، جوزي وطلقني. علي الحلال لو كنت بعرف ارقص لكنت اشتغلت رقاصة. يعني شو ما عليكي ميسونو، يعني اجى الواحد دقت الدنيا بوشه بشنط يعني؟ لك شو هالحكي اللي عم تحكيه يعني شو؟ ليش هيك عم تحكي معي؟ شو حكيت لحتى تحكي معي هيك؟ لك شو يعني؟ شو يعني؟ يعني بتشتغلي رقاصة انت؟ معقولة بتشتغلي رقاصة ميسونو؟ عم لك لو كنت بعرف، بس انا ما بعرف. حتى اجى بتعرفي ما في تشتغلي رقاصة، ما في ما في. ما فيها شيء، الرقص مو عيب. الرقص مو عيب، اجى كان فن. بس يا ريتهم هيك يخلوا الرقاصة كمان بس تشتغل بالرقص مو شغلات تانية. ليش شو بتشتغل كمان؟ لك هس مو شايفتيهم عم يطلعوا علينا؟ هلا بيقولوا علينا عم نحكي حكي شروي قروي و100,000 واحد بيزعلوا منا. لك ميسونو حبيبتي حاج تبكي. لك انت انت ليش هيك سامة بدنك؟ شو في؟ لك تضربي انت هالسؤال شو غبي. لك اصلا جوزي ما طلعني الا بسبب جوزك، الله لا يوفقكم. لك قولي الحمد لله، لازم تنبسطي. عيب عليكي دكتورة، انت دكتورة انت. صلوا على محمد. زيت زيت نور العين هادينا الله عليك. أول ما بدينا وأول ما بدينا وعلى النبي وصلينا وعلى النبي صلينا وعلى النبي صلينا وعلى النبي صلينا وعلى النبي صلينا وعلى النبي صلينا. جينا وجينا وجينا جينا وجينا وجينا ربي يسعد مساكم ربي يسعد مساكم. جينا الليلة نهنيكم جينا الليلة نهنيكم جينا الليلة نهنيكم جينا الليلة نهنيكم. الحارات الشامية الحارات الشامية الحارات الشامية الحارات الشامية فرحتنا وجاية لكم فرحتنا وجاية لكم من الليل جاية لكم جاية الليلة تهنيكم جاية الليلة تهنيكم جاية الليلة تهنيكم جاية الليلة تهنيكم. الحارات الشامية. بعدي. رائد عجاج، رائد عجاج. الله يعطيكم العافية، الله يعطيكم العافية حبيب قلبي. بتوقفوا لي هون وكل ما اجى ضيف بدي صوتك يوصل للسما لفوق. رائد عجاج. لك يا اخي انا مو عجاج، مو عجاج، نديم. لك ايه شو صار لك يعني؟ شو تشرزقت لانه على العجاج؟ لا ما شردقت، بس هو بيقصدني الي نديم. رائد نديم الطحل، رائد نديم الطحل. يا حبيب قلبي انا مو من بيت الطحل، مو من بيت الطحل. ليش حضرتك مو ابن عمه العجاج؟ فشل. لا ابن عمه ولا ابن خاله، انا نديم الندمان الدقة المم الحبوش الحسجي، رئيس قلم سابقا، مدير مطعم حاليا. رائد نديم الندمان، رائد عجاج الطحل. آمن صلي على النبي، آمن وجد، آمن حضر، آمن حضر، شوف من العيب وستر، شوف من العيب وستر. يا عجاج، يا عجاج، يا نديم، آمن وجد، آمن وجد. اما شو عراضه يا امي، يا هيك العراضات يا بلا يا كان زلغطنا لهم. عفورة ليش ما خليتيني اطلع اشوف العراضة؟ تقبرني ما بدي ينبح صوتك، بعدين انت رجال البيت وعاموته بدي اعمل لك برستيج، وهنا انت الثاني اسمعني منيحة، ما بدي حدا يفوت بدون بطاقة مشان اعرف مين عم يفوت ومين عم يطلع، مو فلتانة الشغلة اوعك. يعني بدون بطاقات دعوة ما نفوت حدا بنوب؟ اطلاقا، جايين ناس كبار كثير ووزراء، مو كل مين هبه ودب يفوت بدون بطاقة وعامو فلتانيها. انت اللي قلتي لعيون التنتين. روح. حاضر. حبيب قلبي كل ما اجى واحد لعنا بطاطيله بتكون فوق، بطاطيله تحت، بدي اياه مثل المريديان، مفهوم؟ معلم هي مو اول مرة بنشتغل هالشغلة. بلا لك ولا. ها يمكن اجى الوزير، يمكن.